والله عاد صدق صدق اللي تحكي كله صدق. بنات هالوقت ما بيهن كل فايده، كل فايده ماكو. يعني الوحدة من عندنا تكبر تريد واحد يسندها، بنيه تسندها، ولد اللي يسندها. اما بنات هالوقت 24 ساعة ماسكات الموبايل وبوز وهيجي، صغار كبار ماكو فايده. لا ماكو فايده. يما وطي شوية التلفزيون دا اسمع، ما قاعد اسمع كل شيء. اي مثل ما قلت انا، اي انا النوبة بجيراننا خاله نقرها من نقر امها، وقحه عرمه حياله لوتيه. اي وطي التلفزيون يما، ما قاعد كل شيء اسمع، ترى شوية وطيه دا اسمع. اي شو احكي لك عاد انا؟ لا مو شغالة هاي بدي احكي وياها، لا هاي خطيبة ابني يوسف، ما مصدقه خطبها، ما مصدقه وليك تقولين بس هي بالدنيا انخطبت، يوميا من الصباحيات جايتنا مثل شقه ابليس. اي وطيت شوية التلفزيون قاعد اسمع. اي النوبة مقابله التلفزيون من الصبح لليل، من الصبح لليل، حتى مسلسلاتي ما قاعد اشوفهن. شقل للمهند؟ ها شقل؟ ما شفتك؟ شقل ايش قد عيب. اي شو احكي لك؟ شوية التلفزيون وطيه يما قاعد اسمع. شوف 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 انتبهت ايش قد ذكية، بعد انتبهت عليها الحكي. زين روحي روحي انت روحي، وبعدين انا عود من تروح البيت ابوها اخابرك. اي لوتي يلا bye bye. OMG OMG، ما صدق الحين انا قاعدة في وجهك وتحشين فيني من وراي، وش بتقولين؟ يما ما قلت شيء انا، كل شيء ما قلت، ضربتك بالطاوله سبيتك، انا قلت الحقيقة. اي حقيقة هذه؟ ها اي حقيقة؟ تبيني اصير خدامه؟ لا يما لا تصيرين خدامه، بس هاي اشيائك اللي تتزقنبين بيها، القهوة، الماعين، على الاقل غسليها بعدين. كيف يعني؟ ترى انا مدلله. مدلله؟ وانا شنو؟ خدامه بيت الخلفوات يما؟ يعني انا اصير خدامه؟ لا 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 انا انقهرت، انا مرة انقهرت، خلاص توترت. OMG انا بروح بيت اهلي، هناك معززه مكرمة، هنا ذل ذل، خلاص تعبت نفسيتي. يا امشي، ننتظر السواق يوسف يوصلك على الاقل. امشي اقول لك، خاف تروحين وتشوفين يوسف، قول له امك مسكت بيا وانا اللي رحت. قبر طب وش طاب؟ قبر بصفة نقرا.